سجل. والله للعناب والمخيم لابو الحط العوازيل طقت جري مني وانا طالع ونازل والله. والله للعناب والمخيم لابو الحط المديري أخل ما عيني منها وخلانا على الحصيري. هذا اسمعوا كان نظم من يبعث على مجموعة استغفر العناب والمخيم كله عقارب سودي وعينيها اللي طمني وقيمت عليها نعودي. لا للعناب والمخيم كله واحد وطيني لطمني أحلى بلد يا منزل الطيبين. ويلا الله يعطيك العافية.